المستمعات الكريمات في برنامجكم حديث مغزل مع سناء الزعيم. موضوع الساعة كل شيء كيفكر على السعلة أو السعال الحاد والمزمن اللي كيطول كيفوت سيمانة وجوج وثلاثة وكيبقى شهر. أشنو كيخبي أو بالعكس أشنو كيكشف؟ شنو هي إذا الأمور اللي خصنا فعلا نحتاطوا منها ونفهموها باش ناخذوا بعين الاعتبار وبالكيفية الجادة هاد السعلة اللي فعلا ممكن تطور المرض الربو أو مرض الضيقة. دائما مواصلين معكم، مرحبا بأسئلتكم. رفقتنا دكتور عماد ميزاب، دكتور الصيدلة والمختص في العلاج وفي التداوي بالأعشاب، رئيس الهيئة المغربية للمواد الطبيعية، وكذلك بروفيسور عبد العزيز عيشان، طبيب مختص في أمراض الجهاز التنفسي والحساسية. غادي ناخذ بداية حنان، ثم معنا فاطمة والسعدية. أهلا بك حنان. تفضل حنان، مرحبا بك. شنو سؤالك؟ تحية لك من مكناس. الله يبارك فيك، شكرا. الوليد عنده 3 سنين وفيه هاد الكحبه بزاف. نعم، اذا الوليد عنده 3 سنين واخا ملي كتقول هاد الكحبه بزاف، وصف لي هاد السعله، وصفها للدكاتره باش نتواصلوا معك ونفيدوك ان شاء الله. الكحبه فيه اكثريه ما تغطاك شي شويه ولا تعرى، كيكحب بزاف حافك حتى كيتقيا داكشي كاع اللي كلا. نعم، وهذا الشيء كثر في الليل؟ اكثريه في الليل. فاش كاينه ديتيه للطبيب؟ ديتو للطبيب انايا وكان كيتخنق كاع، وفاش ديتو قال لي الا عاودت تكررت هذه المره 2 و3 كيتخنق لك راه يمكن تركب عليه الضيق. نعم، هذه دابا تقريبا شحال د الوقت وهي فيه هذه الكحبه هذه؟ باش نشوف سيمانات ولا اكثر هكاك. فهاد البرد هذا ديما تقريبا. نعم. دكتور عماد، بروفيسور عيشان، اشنو تقولوا الحنان؟ فإلا كنت تفضل بروفيسور. على هذه نعم، ملي تكون تقريبا في هذا الموسم هذا تقريبا مده عام او عامين، فهذو علامات من علامات بدايه ديال مرض الربو، مرض الضيقه. يعني لابد خصها تكشف عند طبيب اختصاصي على الولد ديالها ويقوم بواحد التحاليل ديال الجلديه باش نعرفوا النوع ديال الحساسيه اللي عنده. وغالبا تيكون العلاج عباره اما عن رشاشات معينه خصها تاخذهم تقريبا قبل من فصل الخريف وخلال فصل الخريف والشتاء، ولا تاخذ واحد النوع ديال الاكياس تاخذهم في الليل قبل من العشاء. هذا العلاج تسمى العلاج المداوم، لان ما خصناش نخافوا من مرض الربو بانه راه ما يتعالج حاليا، ممكن العلاج ديال الدقه. نعم دكتور عماد. نعم، فكنضم صوتي للبروفيسور غير باش نقربوا شويه اكثر للمستمعات من باش تفهم شنو هي الضيقه، علاش الضيقه ولات عند الطفل هذا ولا غادي تبدا الضيقه، لان المناعه كتكون هابطه، وخاصه في هذا السن هذا ديال 3 سنين. وكما قال البروفيسور ان كصيدلي فاستعمال ديال الادويه هذه اللي كتكون مضاده للازم بحال هذه البخاخات، فهي كتكون امنه الا تستعملت بواحد الطريقه كما كنقولوا حنا طبيه وعلميه، بواحد لي دوزاج اللي كيعطيها الطبيب المختص. هذا من جهه اخرى خصنا نعرفوا ان حتى ديك الكحبه ملي كتهيج شنو هو سي اون ريفليكسيون ناتوريل، ان هذاك باش اننا كنكحبوا هي ملي كتدخل شي حاجه للذات ديالنا سواء ميكروب او غبره او حساسيه او ماده كيميائيه كتعطينا هاد لا ريفليكسيون. من بعد على المستوى ديال الرئه ديالنا كيكونوا واحد لي بوش عامرين بلي زيستامين. غير هو الانسان العادي دوك لي زيستامين كما قلنا وسبقنا هضرنا في بزاف ديال الحلقات كيتفرزوا بواحد الطريقه منتظمه، ولكن الانسان اللي كتكون المناعه ديالو هابطه بحال الوليدات ديالنا اللي كيكون بالبدايه ديال اللازم عندهم ولا عندهم لازم، او ناس كبار اللي كيكون عندهم هاد الافرازات ديال لي زيستامين كتكون بافرازات كثيره، شنو كيوقع انها كتولي كتفرز بكثره. اذا الافراز ديالها بكثره كيعطينا داك التهيج على المستوى ديال الرئه ديالنا، وهذا اللي كيخلي ان حتى ديك الكحبه كتطول واحد المده كبيره. فداك لو تريتمون دو فون كما كنقولوا داك العلاج من الجذر ضروري ومؤكد باش كيمكننا نتغلبوا على هذه الحالات. ملي كنهضروا على اطفال، لانه اعتقد انه بزاف ديال الامهات اللي كيحاولوا دابا يتصلوا بينا على الوليدات نعم. من الخلق، يعني من الزياده حتى ل5 أو 6 سنين كلهم معرضين. كنشوفوا حالات شائعه وكثيره ديال هذه السهله. واش الوليدات في هذه الحاله ضروري نديهم لطبيب اختصاصي في امراض الجهاز التنفسي بروفيسور عيشان؟ يعني واش في هذه الحاله طبيب الاطفال وحده ما كيبقاش كافي؟ جميع الاطباء كانوا اختصاصيين او طب اطفال او طب عام فعندهم تكوين يعني باش ياخذوا هاد الاطفال في العياده ديالهم ولا على صعيد المستشفيات، لانه لابد من الكشف المبكر. انا دائما اقول بان يجب الكشف المبكر على مرض الربو، سواء نقل طبيب اختصاصي ولا طبيب اختصاصي في طب الاطفال او طب عام. يعني خصنا نكشفوا في اقرب وقت ممكن ونبداو كما قال الدكتور يعني دو تريتمون دو فون. هذا العلاج المداوم خصو يتخذ على الاقل مده شهرين
شهرين او 3 شهور. هذا هو السؤال اللي مطروح، هو ان الامهات اولا ما تتقبلوش فكره الدقه. تقول لك تقول لها راه عنده الدقه، تقول لك لا راه العيار الحساسيه تولي بحال المعيار. ما تحترموش المده ديال العلاج. المده ديال العلاج هي شهرين او 3 شهور نعم. على الاقل باش الدواء يعطي نتيجه ايجابيه. نعم. غادي ناخذوا فاطمه اللي معنا من الدار البيضاء. اهلا بك. الو السلام عليكم. وعليكم السلام فاطمه، تحيه ليك. صباح النور، تحيه لك وتحيه للدكتور عماد وتحيه للبروفيسور هشام، كنشكركم بزاف. مرحبا. شكرا. انا الاخت سناء، تسمحوا لي اول مره كنتصل بكم. مرحبا. كنحاول نتصل نستبكى شويه. يلا ناخذوا سؤالك باش نربحوا الوقت فاطمه. هو الزوج ديالي مريض هذه السيمانه. السيمانه وهو مروح، عنده المشكل ضربو البرد في صدرو بزاف، وهاد 3 ايام بدا كيكحب وكتطلع له التنخيمه، كتطلع له بزاف التنخيمه. وهاد الصباح قال لي غيمشي للفرماسيان باش ياخذ الدواء، وبغيت نشير لان الزوج ديالي ما كيبغيش بزاف الدواء وما كيمشيش للطبيب، ما كيبغيش نهائيا الدواء. ونقول لك واحد الحاجه فاطمه، انت ماشي بوحدك في هذه الحاله. بزاف ديال السيدات اللي كيحكيو ليا على انه زواجهم ما كيبغيوش يحطوا رجليهم عند الطبيب، يعني حتى كتوصل فيهم كيف كنقولوا اللحظه من ربما وكتولي حالات استعجاليه عاد غيمشيو. اذا اليوم كتحكي لنا على هذه الحاله الزوج، واش الزوج ديالك فيه سخانه؟ لا ما فيش سخانه وكيخدم وكل شيء بخير الحمد لله، غير هو كيكحب بهاد الايامات وكتطلع له التنخيمه، زعما طول فيه هاد الرواح هذا. هذه سيمانه. الاساس ما كيبغيش الدواء، واخا يكون عندي الدواء في الدار ما كيبغيش يشرب الدواء. نعم. كيفضل المواد الطبيعيه، كياخذ العسل ولا الحليب مع الزعتر هذا، ولكن دابا هذيك التنخيمه طولت فيه شويه. ايوا حنا غنخليو الخبراء يجاوبوك واش الوصفه الطبيعيه كافيه ولا خصو الدواء. اشنو تقولوا لفاطمه؟ اكيد ان الوصفه الطبيعيه وكما كنقولوا دائما هي كتكون للمساعده، ومازال كنأكد راه حتى في وزاره الصحه مثلا الاستعمال ديال المواد الطبيعيه كنقولوا دي كومبليمون اليمونتير ياك، مكملات غذائيه. والعلاج الطبيعي كيكون في البدايه، اما ملي كيكون هذا المرض مزمن ولا الانسان كتكون وصلت له ديك التنخيمه طلعت ولا دوك لي سيكريسيون، يعني داك الافرازات كتولي ثقيله، فهنا ما بقى ليناش غادي نستعملوا المواد الطبيعيه باش نحيدوها. لان واحد المساله اخرى مغلوطه، لان قالت لك مشات مباشره باش تاخذ ادويه باش تحيد التنخيمه او باش تخلي داك لو فلويد هذاك الماده لي فلويديفيون. ولكن راه حتى البروفيسور غيتقاسم معايا الراي، كاين بعض الحالات ديال الضيقه اللي لي فلويديفيون كيعطيو الاختناق، انك كتعطينا داك الافرازات المفرطه ديال داك المواد والدز ديالنا ما كتقدرش تخلص منها، وشنو كيوقع عندنا الاختناق. ومساله اخرى حتى الكحبه، المواد اللي كتعطى راه كيخص ان تريتمون دو فون كما كنا علاج من الجذر ديالو. علاش؟ لان دوك المواد المؤقته شنو هي؟ عندنا واحد لي ريسبتور على المستوى ديال الريه ديالنا، فهذوك لي ريسبتور كيعطيونا واحد لو سينيال للدماغ ديالنا. ملي كيتعطى داك لو سينيال للدماغ ديالنا كيوليو دوك لي سيكريسيون ديال العضلات ديالنا، هو اللي كيعطينا هاد الكحبه. فكاينين ادويه اللي كتحبس لينا داك لو سينيال ما يوصلش للدماغ، وكاين ادويه اللي كتحبس لينا لي ريسبتور ما يستقبلوش داك لو سينيال. نعم. ولكن كيكون مؤقت. علاش؟ كيدار في واحد الفتره باش كنعطيو العلاج. اما الا عطينا غير هاد المواد شربناهم هكاك بلا ما يتعطى العلاج، فالانسان راه كيكون كيمرض وكيتفاقم الحاله ديالو وهو ما كيحسش. علاش؟ بحال كيكون طافي دوك لي زانديكاتور ناتوريل اللي كيكون عنده في الداز ديالو. اذن هذه المساله ردوا ليها البال. التنخيمه ولات الانسان ولا كيكحب بزاف، فات المده مباشره كنمشي عند الطبيب، يعني ما كنعاودش نتناقش في هذه الامور هذه. غادي نشوفوا شنو جوابك بروفيسور عيشان. في هذه الحاله بطبيعه الحال لابد الطبيب ولا بد من اخذ المضادات الحيويه. انما باغي نسير واحد النقطه مهمه بالنسبه للناس اللي كبار في عمرهم الفيتين الاربعينات، وبالاخص الناس اللي كحبوا وعندهم التدخين، يعني كيدخنوا. نعم. في هذه الحاله هذه لابد من الفحص بالاشعه. علاش الفحص بالاشعه؟ لانه ما ننساوش واحد المرض خايب كثير عند الناس اللي يدخنوا هو السرطان ديال الرئه. لهذا لابد ايضا باش نكونوا حنا واضحين ونكونوا يعني عندنا واحد الفكره واضحه، تنقوموا بالفحص ديال الشخص اللي تيكحب وعنده ديك التنخيمه خضراء اللي خصنا نعطيو المضادات الحيويه، ولكن ايضا تنقوموا بواحد الفحص بالاشعه باش نتهنوا بان الرئه ديالو ما عندوش في البدايه ديال شي مرض خبيث.
نعم. غادي نقولوا لك فاطمه اذا راجلك ضروري سيري معاه فرضيها عليه دير الطبيب. اتفقنا فاطمه. شكرا تهلا في راسك. ما كيبغي. شكرا. وشوف دابا عرفتي شنو شحال من سيده في بيتها كتلقاها مقابله الوليدات الصغار والوليدات الكبار اللي هما رجال اللي كيكونوا تا هما بحال الدراري الكبار. الله يعاونك. غادي ناخذوا السعديه اللي معنا من انزكان. اهلا بك على راديو اصوات. السلام عليكم. عليكم السلام اخت سعديه مرحبا بك. شنو سؤالك؟ تفضل. الله يبارك فيك اختي سعديه. لاباس عليك؟ كي داير الدكتور عماد؟ لاباس عليه؟ الحمد لله. الله يبارك فيك اختي. مرحبا. نشكركم على هذا البرنامج. عندي الكحه شي عامين هادي وكترجع ليا دابا في وقت البرد كترجع ليا ولكن كتشدني بزاف الحساسيه نتخنق كنكح تدخل ليا المهم كنكح حتى صافي كتنقض ليا الحساسيه. وخديت شي ثاني سميتو ولكن كناخذو غير واحد تهتني داك الكحه صافي. ولدي البارح بقى كيكح الليل كامل وما خدا حتى شي نعاس. انتيا مشيتي للطبيبه السعديه؟ مشيت عند الطبيب ولكن ما كترجع ليا ما عرفت علاش. كترجع لك هاد الكحه هادي دابا هامين من البرد للبرد. البرد دابا والكحه كتحسي بها جافه يعني غير على مستوى الحلق ديالك او كتحسي بها عامره داك الكحه؟ هي عامره والصدر كيضرني بعض المرات كنكح حتى صافي بعض المرات كنحس والله العظيم كنحس ما كنقدرش نكح مع صافي في صدري كيضرني. نعم. بروفيسور عيشان شنو نقولوا للسعديه؟ السعديه ما كنا يعني واش كان عندها صدر تيكحب وعندها واحد القضيه اللي مهمه تنسولوا المرضى هي واش الصدر ديالها تيصفر يعني وكاين واحد النوع ديال تتسمعوا الصدر ديالها الا كانت تكحب تسمع النوع ديال الصافي نسولوها واش كتسمعي داك الصفاره في صدرك السعديه؟ ديما داك الصفاره تنبغي نحيدها غير بالكحه باش تحيد ولكن ما كنقدرش تحيد ليا ديما تتشدني داك الصفاره كنحس بحال شي حاجه ما كنقدرش. اذا شنو التشخيص في هذه الحاله بروفيسور عيشان؟ يعني السيده بكل صراحه والدقه بان السيده عندها مرض ربو وعندها الدقه ستاخذ العلاج بطبيعه الحال والعلاج كما اشرت اليه خصها على اقل مده شهرين او 3 شهور بواحد الصوره منظمه عباره عن رشاش يتخذ الصباح وفي واحد المده معينه. انما ذوك الاقراص اللي تاخذ غالبا تيكونوا اقراص ديال ماده الكورتيزون. هذه الماده صعيبه بزاف وعندها مضاعفات على صعيد العينين على صعيد الكلي على صعيد الضغط الدموي وتنصح الناس باش ما ياخذوهاش تلقائيا لانها تترخص عليهم ولكن المضاعفات ديالها كثيره بزاف. يعني السيده وربما حتى الابن ديالها عنده المشكل ديال الربو. ما ننساوش بان الربو اصبح مرض وراثي بالنسبه لنا فتنصحها باش تشوف طبيب اختصاصي تنصحها باش تعبر التنفس ديالها باش نشوفوا التنفس ديالها حتى يوصل ذاك النقص ديال التنفس لانه الربو في درجات في الدرجه الاولى والثانيه والثالثه والرابعه وتنصحها باش تاخذ العلاج المداوم ما يسمى بلو تريتمون دو فون اللي خصها تاخذه بصوره جديه لمده على الاقل شهرين او 3 شهور. اسمح لي نسولك باش نزيدوا ندققوا ملي كنقولوا الانسان كياخذ تريتمون وكيدير شويه لاباس ولكن عاوتاني العام اللي من بعد كيعاود يرجع له معنيته انه ضروري هذا لو تريتمون دو فون العلاج عن عمق لمده طويله. بطبيعه الحال العلاج على العمق خصو يبدا على الاقل مثلا بالنسبه للعام الجاي ان شاء الله فالسيده خصها لابد تكشف على راسها عند طبيب اختصاصي باش يشوف واش هذاك تحكمنا في هذاك الرو ما بقاش لانه ما ننساش لانه ممكن التحكم فيه وممكن ما يرجعش. انما اذا كانت هناك علامات معينه بحال مثلا واحد السعله تجيها مره في الليل عندها سيلان ديال الانف تتحس بواحد الاختناق ما خصهاش تسنى حتى تجيها لا كريز تفاقم ديال مرض الربو خصها تمشي عند الطبيب باش تبدا العلاج يعني بكري قبل ما يخلي المرض يصعب يولي صعيب العلاج ديالو. لهذا تنلح بان الناس خاصه الكبير تيديروا تقريبا في 40% هو انهم يحبسوا العلاج من بعد اسبوع او اسبوعين او لك 3 شهور يحبس العلاج وتيتسنى حتى تجي لك واحد الصوره كبيره عاد يرجع ثاني للطبيب ولا ترجع مباشره للصيدله باش ياخذ نفس العلاج وهذا خطا. نعم فعلا كياخذ الوصفه وكنعاودوا مقاول الناس ياخذوها غير منهم لراسهم. السعديه انا بغيت نسولك في الدار واش عندك البروده؟ كاينه البروده عندنا في الدار. عندك في بيوت النعاس؟ عندك في بيوت النعاس؟ كاينه في البيت النعاس بزاف فاش تتكون الا شدينا هذا مع البرد صافي كنتخنق تنبغي غير نخرج نتا اللي ضربني داك البرد ولكن تنوض كنعطس صافي وعينيا كنحك ونيس. نعم صافي وداك الشيء في الدري هذا اللي خلص راه ما واجبين معليش. يعني هادو علامات ديال الحساسيه ديال القرضيات او القرضيات يعني غبار المنزل وغالبا تبدا بالانف بسيلان ديال الانف والحكه ديال العينين عاد من بعد تهبط للصدر. بغيت نسال واحد المساله مهمه اذا سمحتي. نعم. وانه كاين حاليا ما يسمى بالعلاج المناعي المحدد. شنو هو العلاج المناعي؟ هو تيخلق مثلا واحد المناعه ضد القرضيات ولا مناعه
ضد الحساسيه ديال شجر الزيتون مثلا، كانت الحساسيه ديال شجر الزيتون. هذا العلاج مناعي متواجد على الصعيد الوطني، هما عباره عن نقاط تيداروا تحت اللسان واللي تعطي نتيجه ايجابيه ابتداء من السن ديال 5 سنين حتى 40 سنه، تعطي نتيجه ايجابيه بحيث ان الانسان تكون عنده واحد المناعه ضد الحساسيات وما باقيش يحتاج مثلا باش يدير الرشاشات ولا يدير الفم ولا يدير الانف. حاجه اخرى باغي ندير ديال المستمعين الكرام، هو متى تكون الدقه تنعالجوها، ولكن ما ننساوش بان بعض الاحيان 80% تكون ايضا هناك حساسيه ديال الانف اللي تنساو. الحساسيه ديال الانف هي لابد من العلاج ديالها، لانه ما عالجناش الانف ما يمكنش نعالجوا القصبات الهوائيه. فعلا فرازات المفرط. دكتور بغيت نسولك عافاك. نعم السعديه. مع سولت الصيدلي قلت لي واش هذاك الفيتامين هذاك اللي كيكونوا تحت اللسان، قال لي راه ما عندناش في الصيدليه، ما دخلناش عندنا، واش تكون غير في السبيطار ولا في السبيطار الحكومه؟ الله يجازيك بخير. لا حاليا متواجده مدام هذيك النقاط اللي تيديروا تحت اللسان كاين حاليا على جميع الصيدليات متواجد على الصعيد الوطني. فقط خصك تشوفي الصيدلي، يعني هو المسؤول على الصيدليه وتعطيه الوصفه، لان الوصفه خصها تكون مكتوبه عن طريق طبيب اختصاصي في امر الحساسيه والتنفس. هذيك الوصفه ياخذها الصيدلي وهو تيتصل بالمختبر باش يجيبوا له هذاك العلاج المناعي. هو ما كاينش في جميع الصيدليات، لابد الصيدلي ياخذ العلاج مباشره من المختبر. نعم، احنا غادي ناخذوا اسئله اخرى ونرجع لكم باش نهضروا على اهم العادات، اهم الامور اللي خصنا نحتاطوا منها بنصائحكم دكتور عماد وبروفيسور عيشان. غادي ناخذوا اسئله ديال اسامه اللي معنا من تارودانت وفاطمه اللي معنا من فاس. اسامه اللي بغات تسولنا على ولدها اللي عنده 9 سنين. صباح النور على راديو اصوات. دايره اختي لاباس عليك؟ كيفاش انا؟ الحمد لله. اسامه اش اخبار العزري؟ دكتور عماد كي داير الناس ديال اصوات؟ الحمد لله كلشي بخير، كيسلموا عليكم اختي. مرحبا. الحمد لله. تحيه ليك بتارودانت. قول لي اش اخبار اسامه؟ مالو اسامه؟ الحمد لله دروك الحمد لله مريض ديال بالحساسيه من الصغر ديالو. يعني هذا الشيء بالتشخيص ديال الطبيب؟ متبع لي عند الطبيب هنا في تارودانت. متبع لي رشاشات دروك كيدير غير وحده اخرى في الصباح صافي الصباح للصباح. والحمد لله دروك وين ما عرفت ثاني في فصل الربيع خاص ثاني يزيد عليه الحال ولا. ودابا هو كي داير في الصحيحه ديالو؟ بعد الحمد لله واخا ضعيف شويه ولكن دابا الحمد لله كينعس كيجري كيتنفس كيتحرك بشكل طبيعي. الحمد لله. واخا انا اسامه بغيت نقول لك اش تقولي للامهات اللي كيتصنتوا لينا هذا الصباح. انت متبعه التريتمون وهاد البخاخات ديال الابن ديالك، كيفاش شفتي الحاله ديالو الصحيه؟ انا متبعه ليه دروك عندي 9 سنين عنده دروك. وكي شفتيه شنو تقولي للامهات اللي كيخافوا من هذا البخاخ؟ لا هو ما يخاف من والو، انا تبعت الزرقاء وتبعت الصفراء دروك كندير غير الصفراء العشره في الصباح. نعم، والوليد يعني استرجع الصحه ديالو. الحمد لله. غير هو المشكل اللي عنده كتكون عنده ديال النواد بحال الناد بحال الربيع دروك الا كاين فصل الربيع. نعم. شي الغبره. حنا غنرجعوا نقولوا لك شنو ديري كعادات او اجراء وقائي ان شاء الله قبل ما يدخل فصل الربيع. خليك معنا في الاستماع. ناخذ فاطمه من فاس. اهلا بك فاطمه. صباح النور. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. فاطمه من فاس. كي داير الدكاتره لاباس عليهم؟ كي داير الحمد لله. مرحبا دكتور. انا كنت درت كتجيني كحه بزاف وفي الاخر كنسمع واحد الصوت في صدري وكنتخنق وكان متبعه عند الدكتور وكذا وكيعطيني بخاخ كنستعمل 2. وهذا اصلا انا مدة هذه 1.5 عام تقريبا كنت درت واحد العمليه حيت فيها عرق ديال الرئه وكنت قصد الدكتور عماد قال لي تبقاي تاكلي العسل وكناكل العسل. دابا كتجيني ديك الضيقه وكنخفف راسي داك البخاخ لان كيقيسني الحبوب وهذا وبقيت كنقصر راسي بوحدي بلا ما نقولها للطبيب. عمري ما كندير 4 المرات ولا كندير غير 2 على حسب داك الحبوب اللي كينوضوا في وجهي. ولكن احنا غنشوفوا واخا احنا غنشوفوا واش البخاخ عنده علاقه مع انه يكون عندك هاد الحبيبات هادو في البشره. واش هناك علاقه؟ ليست هناك علاقه. وباقي كنتذكر الاخت فاش كانت اتصلت راه ماشي قلنا لها تحيد الدواء باش ما نقولوش حنا العسل كيحيد هذا المشكل هذا، بالعكس، لان داك العريقات ديال الرئه اللي كتكون مساله عضويه، وكما كنقولوا ملي كتكون مساله عضويه فضروري ما كيكون التدخل الطبي والاستعمال ديال الادويه. يعني تزامنوا مع الاستعمال ديال الادويه، لان هي اصلا كانت الاخت كانت باقي كنتذكر كان استعملات مواد اللي كانت حاره ومواد طبيعيه اللي كانت صعيبه شويه على الرئه. فالبخاخ ما عنده علاقه بالحبوب وخصها ترجع عند الطبيب، لان خاصه الحاله ديالها كيخصها مرافقه طبيه
يعني كما كنقولوا بدون نقاش. نعم. انها كل شهر ولا كل شهرين ولا يشوف المده اللي دارت مع الطبيبه ولا الطبيب ديالها باش تشوفوا ضروري خصها تلتزم بديك المده باش تحافظ على الريه ديالها. طيب احنا بغيت نعملوا واحد الخلاصه معكم بروفيسور عبد العزيز عيشان، طبيب مختص في امراض الجهاز التنفسي والحساسيه بمدينه الدار البيضاء، ودكتور عماد ميزاب دكتور صيدلي مختص في العلاج وفي التداوي بالاعشاب. اذا حنا ملي كنهضروا على الكحه اللي كتفوت اسبوع تيخصنا نردوا البال، كيخصنا نمشيو للطبيب بطبيعه الحال. لابد ان نمشيو للطبيب لانه حاليا الدقه اصبحت مرض مزمن ومرض نسبه ما مقلق وعنده ارتباط كبير بالتلوث البيئي والتلوث المنزلي وايضا مواد كيميائيه. اذا الا سولتكم على العادات اللي خاصنا نقطعوها ما خصناش نبقاو نديروها، اهمها اول حاجه هو الانسان يكون عنده الزكام ويكون عنده ارتفاع ديال درجه الحراره، خصو يغسل يديه بزاف ويمتنع على تقبيل الناس ولا يدير جهه الاستعلاء، خصو يدير يديه قدام فمه. هذه الوسائل مهمه جدا باش هذاك داء الانفلونزا ولا هذا الموجه ديال البرد ما تقيش وما تجيش الناس اخرين بالاخص الاطفال. اعتذر الا سولتكم واحد المساله كنلاحظها في الشارع، انه الناس غاديين وحاشاكم الله يكرمكم كيبزقوا في الشارع واليوم كتلقى في ان تروطوار، يعني انت غادي وكتلقى البزاق في الزنقه. فهذه في العادات ديالنا الدينيه فهي راه مكروهه وما كدارش يعني. الى شي واحد مريض السل، نعطيو المثال ديال السل مثلا، وحنا كنشوفوا الوليدات الصغار كيلعبوا في الارض، فهذا هو اللي خطير، ان كيولي كيضر الوليدات ديالنا بواحد 90% اكثر ما كيضر. يعني الله يجازيكم بخير، كنهضروا على هذه العادات اللي خصنا نوعوا بالخطوره ديالها، هادشي خصنا نقطعوه، ما نبقاوش نبزقوا في الشارع. حشومه ماشي حشومه، خطر يعني، لانه الانسان مريض هذاك اللعاب ديالو فيه ميكروب، فيه خطوره. اذا شنو الامور الاخرى اللي خاصنا ناكدوا عليها؟ فكذلك واحد المساله مغلوطه اللي كدار، وقال البروفيسور تا هو غادي يكون معايا على علم في هذه المساله، ان الانسان ملي كيمرض بهذه الكحه والسعله بحال الاخت اللي اتصلت بينا كيسدوا كيغمقوا راسهم، فالتهويه الهواء صديق السعال باش يمشي. اذا كل ما كانت التهويه بزاف، كل ما كان الاكسجين بزاف، كل ما كيتحبس كينقص هذا لو دوغري ديال يعني واخا البرد نفتحوا النوافذ ديال البيوت باش يدخل الاكسجين والهواء نقي. بالفعل اكيد ما نبقاوش غامقين راسنا وزامتين راسنا، خص ضروري نخليو واحد ليسباس باش الهواء يدخل، لان كل ما كان الكميه ديال الهواء كثيره كل ما كتعطينا حنا الراحه وكل ما هذيك الكحبه كتنقص وما كتبقاش بزاف. بروفيسور نتوما كمختصين المفروض مثلا ملي كنهضروا على لي كورتيكويد، ما غنذكروش اسماء، ولكن لي كورتيكويد اللي هي اللي كتحبس هاد الكحه كيف كنقولوا بالدارجه الناس كيقول لك كتنشف الصدر، المفروض شحال من مره خصها تخاد مثلا على 6 شهور او على سنه؟ لي كورتيكويد اولا ما تنعطيوهمش مباشره الا كانت السعله، يعني الا كانت واحد السعله يعني جافه بزاف وحاده، ولا كان واحد اضطراب ديال مرض الربو تكون نسبه الماء خطير. ولكن هذا الكورتيكويد هذا الكورتيزون بصفه عامه كنعطيوه لمده تقريبا 4 ايام حتى 5 ايام عند الطفل، و8 ايام حتى 10 ايام بالنسبه للانسان البالغ. انما حنا بهذا العلاج المداوم اللي شرط ليه وشر ليه الاخ، يعني كنحاولوا باش ما نوصلوش لمستوى باش الانسان ياخذ ماده الكورتيزون، لانه الهدف الاساسي ديال هذا العلاج المداوم هو الناس ما يوصلوش ذاك المستوى باش يمشيو ياخذوا لا كورتيزون. انا تنفضل بانه نعطي علاج معين اللي ان شاء الله يجيب تيسير، يعني الانسان تيتعالج وما نعطيش لا كورتيزون، لان من بعد الناس يوالفوا لا كورتيزون تولي وقت ما جات واحد النوبه ديال الدقه تيمشي مباشره للصيدليه باش ياخذ لا كورتيزون، وهذا الشيء لاحظناه بزاف. وما تاخذوهاش بشكل عشوائي، وإلا كان الطبيب عطاكم لا كورتيزون واحد الحاجه اللي بعض المرات كاين الدكاتره كيغفلوا عليها، انهم يقولوا للناس ينقصوا الملح والسكر وهما كياخذوا لا كورتيزون، لانه راه الماء كيتجمع في الجسم وكيتنفخ الانسان. طيب بالنسبه للرشاشات او البخاخات، دكتور عماد انت دائما كتوصي الناس في البرنامج على انهم خصهم يحافظوا على النصائح ديال الاختصاصيين، شحال من مره في اليوم، وطريقه ديال استعمال هذه البخاخات شنو نقولوا عليها؟ الوقت ضروري نلتزموا بالوقت ونلتزموا بالمده كما قال البروفيسور، لان راه الا ما التزمناش بالمده وبالوقت ما كنعطيوش النتيجه. فالدوزاج خص واحد الكميه معينه ديال لاصالبيوتامول ولا ديال المواد اللي كتدخل الداس ديالنا، كيخص تكون واحد الدوزاج معين يوميا باش كيمكن له يتعالج الانسان. واش ضروري الناس اللي كيديروا البخاخ يديروه الا كانوا غيديروه في الصباح مع 8 يحافظوا على نفس التوقيت، ولا غيديروه في الليل عاوتاني مع 8 الليل يحافظوا على نفس التوقيت؟ باش كيولي كتعود الجسم ديالك على او تعود ديك المناعه ديالك باش كتاخذ ديك الكميه يوميا في واحد الوقت معين.
فهذا خصنا نردوا ليه البال. ومازال كنأكد البخاخات انا كصيدلي راه ما عندهاش الاعراض الجانبيه اللي استعملناها بطريقه سليمه. بروفيسور عيشان، البخاخ كيفاش خاصو يتخاد؟ البخاخ اولا خص الطبيب يعلم المريض كيفاش يستعمل البخاخ، هذه مساله مهمه بزاف. ثانيا البخاخ تيتخاد، هناك بزاف ديال البخاخات، كل بخاخ عنده واحد النوع، يعني تيدير واحد النوع ديال الربو. مثلا كاين البخاخ ديال الربو درجه اولى، كاين البخاخ ديال الدرجه الثانيه، هكذا. علاش الاطفال تيخصهم يداروا لهم الرشاشات او هاد البخاخات في ديك لا شومبر، في ديك لا شومبر، يعني في داك التويو وداك الانبوب؟ حيت الاطفال ما تيتعلموش، صعيب باش تعلمهم كيفاش يديروا مباشره، لهذا تنفضلوا ناخذوا هذيك لا شومبر ونعلموهم كيفاش يديروها. وحاجه اللي مهمه بالنسبه للاطفال هو ملي يدير البخاخ اللي فيه ماده الكورتيزون، لان البخاخات فيهم ماده الكورتيزون، خصو يغسل فمه مزيان باش اللسان ديالو ما يطيبش، اللسان ديالو ما يطيبش. اما ككل فالبخاخ ما تيأثرش على النمو ديال الطفل، ما تيأثرش على اي حاجه. وحاليا على الصعيد العالمي علاج الربو حاليا هو علاج عباره عن البخاخات، يعني الناس ما خصهمش يخافوا من هذه المساله هذه، وما خصش يكونوا داك التخوف ديال الامهات. شنو هي الامور اللي غنصحوا عليها الناس باش نختموا، اللي كتهيج السعله مثلا في الليل؟ شنو هي العادات السيئه اللي خصنا نتفاداوها واللي كتهيج هذا السعال او الكحه بالخصوص خلال الليل؟ الناس كيقول لك علاش كتزاد في الليل، ما كيفهموش. اكيد تزاد في الليل ملي كنعسوا، كما قلنا الجسم عاد كيولي كيخدم، عاد الهيستامينات كيكثروا، عاد كل حاجه في الداس كتبغي ترجع للمكان ديالها. غير هو اول حاجه الناس اللي كيكون عندهم الدقارات هذه، البروفيسور كيكون معي في هذا الراي، ما يتعشاوش، ما يعمروش، يعني ما يعمروش، ما يكونش عشاء دسم ثقيل، وجبات ثقيله، ويحاولوا يخليوا المده باش تهضم الماكله، يعني واحد الساعتين قبل النوم يكونوا صافي سالاو الاكل ديالهم باش كيمكن لهم ينعسوا ويرتاحوا. نعم. مساله اخرى اللي خصنا نديروا لها سطر احمر. الناس اللي عندهم الضيقه ممنوع فليو كيدي ماده طبيعيه، ما تصلحش الناس اللي عندهم الحساسيه والضيقه. كونسونطري في المينتول كيعطي غاز ثقيل، الا بقى لينا مركل لينا في الريه كيمكن في بعض الحالات يعطي الاختناق، وبعض الحالات كيؤدي للموت. نعم. نردوا البال هذه المساله هذه. بروفيسور عيشان، شنو تقول بالنسبه لهذه المهيجات؟ يعني خص الناس باش يتجنبوا الغبره ديال الدار، يتجنبوا ريحه السجائر، المبيدات ديال الحشرات، روائح مجهده، يعني كاع هذه العوامل تتخلق واحد الالتهاب وتتسمى مهيجات الحساسيه. يعني الناس واش نوعيه الملابس والاغطيه دابا البرد كنتقلوا بالغطاء؟ واش بعض المرات هناك مواد مكونه لهذه البيجامه او الاغطيه اللي في الليل حتى هي كتهيج؟ يعني كاين هذوك الاسراف مثلا في هذا القصه ديال البخ يلبس مزيان، ولكن ذاك التغيير المفاجئ ديال درجه ديال الحراره هو تاثر سلبيا. يعني الانسان اللي كان بلاصه مثلا سخونه بيخرج بلاصه بارده خصو يدير واحد العمليه تدريجيه. نعم. الجسم ديالو ما يخترق وما يكونش هناك التهاب يعني ناتج على التغيير المفاجئ ديال الحراره. وثانيا خص تكون اغطيه نسبه ما صحيه بالنسبه للاطفال عندهم الحساسيه. يعني خصنا نتجنبوا الصوف ونتجنبوا القطن لانه تيشد الماء وتيطلق يعني تيخلق القرضيات. يعني خصنا اغطيه مفيده اللي ما فيهاش ما تاخذش الماء، يعني تكون ناشفه. وتا المخده خصكم تردوا البال ما يكونش فيها الصوف لانه حتى هو كيهيج هذه الحساسيه. الناس اللي عندهم الرطوبه في البيت شنو نصيحتك لهم دكتور عماد؟ شنو الماده الطبيعيه اللي ممكن نستعملوها؟ ما نقولوش الناس بدلوا ديوركم، ولكن خصهم يتعايشوا. شنو يديروا؟ اذا تهويه يوميا هذه ضروريه. نعم. ونستعملوا بعض النباتات اللي كتكون مضاده للقراديات، ومن النباتات اللي كتكون مضاده للفطريات ديال الرطوبه، بحال اليازير، بحال الزعتر، بحال الخزامه. فهادو ثلاثه ديال المواد اللي يمكن نستعملوهم. شنو دير بهم سيدك؟ ميسات تبخر بهم في القنوته ديال الدار، وتبخر بهم مره مثلا في الصباح ملي يكونوا الوليدات في المدرسه، ولا نحيدوا الوليدات من البيت ونحاولوا نبخروا هذيك البلاصه ونخليوها حتى تهوى مزيان، ومن بعد ديك الساعه كيمكن يعني نخليو الوليدات يدخلوا للبيت. هذه المساله نديروها على الاقل 4 ديال المرات في الاسبوع، غادي تكون مزيانه، خاصه طيله هذه الفتره هذه. وإلا غتبخر يكون هذا الشيء في الصباح ملي يكونوا الوليدات في المدرسه باش هو الدار مزيان وما يبقى ان شاء الله ما يبقاش هذاك نفس التاثير والحده ديال الرطوبه. شكرا لكم كثير دكتور عماد ميزاب، دكتور الصيدله المختص في العلاج والتداوي بالاعشاب، وبروفيسور عبد العزيز عيشان، طبيب مختص في امراض الجهاز التنفسي والحساسيه مدينه الدار البيضاء. شكرا لك. شكرا. حنايا غادي نختموا الحصه ديالنا اليوم. فعلا كانت حصه جد شيقه ومفيده، كنتمناو انه هاد النصائح غادي تصلح لكم
لا سناء شكرا لك. التلفاز نخليوه ان شاء الله، حنا مازال هذه الاسبوع غادي نلتقيو بشيفات من جهه الشرق اللي غادي يقدموا لنا التلفاز ونتكلموا على منافع ونرجعوا لها ان شاء الله. كنشكركم كل من كيتابعنا عبر الصفحه ديالنا ديال الفيسبوك الرسميه سناء الزعيم اصوات. تحيه طيبه لكم، نخليكم مع برنامج لكل اسره. شكرا لك عبد الرحيم حبيش.